عليكم البنات والميمات، الخواتات، الصحابات ديولي الزوينات الغاليات اللي كيسولوا فيا كدايرين، لاباس عليكم؟ نتمنى من الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. انا توحشتكم وكنحمق عليكم فين ما كنتو، داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. المهم اخوتي، جيت نشارك معكم التصبيح هذا، التقديه ديالي والغديوه ديالي. المهم البنات، هاد الشبيكه ديال الكرموس راه ما كنت حاسه ولا ضارنا بها، جابتها ليا جارتي الله يكثر خيرها وكنقول لها شكرا. المهم هنا البنات، رانا مشيت للسوق وتقدينا، جبنا التقديه ديالنا، وقلت علاش ما نشاركش مع خواتاتي الزوينات اللي كيقولوا لي شاركي معنا كل شيء. صافي، هنايا راه الفلفله والفقوس والخيار والدنجال درت ليهم من عند الخضار، جمعتهم جمعه وحده، كانت يعني بحال في الاثمنه، جمعتهم في عبار واحد. وهنا راه درتهم هنا كاملين، درت الماء والخل باش يتعقموا مزيان. وهنا راني نقيت الربيع البنات وغسلته حتى هوايا. هنا راه درت الماء يغلى، غندير الدراري على حساب كله واش كيبغي ياكل، غندير لهم شعرية كيحماقوا عليها مع الصوص ديال المطيشه كتعجبهم. هنايا كيف ما كتشوفوا بطاطا، حتى هي بطاطا راه كيحماقوا عليها الوليدات الصغار. هنايا سبيله، تعرفوا دابا الصيف بنادم كيمشي غير المبردات، هادشي البارد هو اللي كيمشي لي. صافي، هنا راه الشعرية هذه البنات غير جربوها، كتجي غزاله، كتعجبني انا على les pâtes الاخرى، كتجي هذه زوينة وكتبقى فاركه، ومع الصوص ديال الماتشا وديروا فيها حتى الدجاج كتجي زوينة. هنا البنات خديت الثومه، ضروري كناخذ الثومه، راه الثومه زوينة كنحتاجوها في اي حاجة. وهنا البنات راه خديت الخل ديال صحراوه، زوين الخل ديال صحراوه واعر البنات، بقاو تاخذوه تعقموا به هكا الخضرة، ديروا به بزاف د الحوايج، الدجاج تغسلوا به الدجاج، راه زوين الخل ديال صحراوه زوين وماشي غالي بزاف. المهم هنايا جبت شوية القهوه، طحنت شوية البزار، شوية سكينجبير. هنايا راني انا مضروبة على الحنة، جبت الحنة خديتها حتى هي ديال الدكان، حتى هي ديال صحراوه. صافي، وهنا خديت المهم العطريه راكم عارفين، هنا شوية القرفه حتى هي كنحتاجوها في بعض الحوايج. هنايا الفلفله حمراء كنحتاجها في الصوص ديال المطيشه حيت كنصايبو راسي كنحتاج فيه الفلفله حمراء، اما في المرقه ما قليل فين كنديرها. صافي، هنايا رجت القريعات ديولي اللي غادي ندير فيهم العطيريه ديالي. هنا راه ياسمين كتوريكم في الحنة. هنا البنات راني عجنت وصيفطت الخبز للفران وخبزتو، شوفوا الخبز ديالي كيف جا، قولوا لي كي جاكم الخبز، خليوه لي في التعاليق، وما تنساونيش من واحد ال like يكون زوين، واللي اول مرة زار القناة ديالي يدير اشتراك باش دائما يبقى يوصلكم الجديد ديالي البنات الغزالات. شوفوا هنايا هذيك الشعرية اللي درت معاكم، ها هي جات زوينة. ملي كطيب ما تخلوش طيب بزاف تتعجن، تصفيوها تكبوا لها واحد شوية ديال الماء بارد، صافي ديروا لها داك الصوص ديال المطيشه. وهنايا تنسموها باش بغيتو، شوية ربيع او شوية كله على حساب الذوق ديالو اللي باش بغي نسميه. هنا البنات رجت واحد الحوته، المهم كله واش كيسميها، انا كنسميها الدرقه، حتى السيد اللي كناخذوها من عندو هذا باش كيسميها زوينة. هنا راه درت الخضيره ديالي كتسلاق، وهنايا غادي ندير نسم ديك الحوته. هنا راه دخلتها الفران، سمحوا لي البنات راه مشى ليا المقطع ما كملتش معكم التصوير. المهم انا راه كلشي عارف كيفاش كتصوتي خيزو، كيفاش تصوتي بطاطا بشوية زيت العود وشوية الثومه وربيعة ومليحه، ونصوتيهم وقادينهم. الحوته ديالي في الفران هي هذه البنات كي جات. ايوا ما تنساوش اختكم من واحد التعليق ويكون زوين ومن like، وشكرا لكم بزاف، وال partage البنات الله يجازيكم بخير. وكملوا الفيديو، راه الفيديو غير قصير البنات ما فيش بزاف، اهم شيء هو قلت نطل عليكم وما نبقاش غابره عليكم. وشكرا بزاف للبنات اللي كيسولوا فيا وكيقولوا لي حطي معانا اي حاجة، شكرا للمطبخ حنان اللي كتبقى تقول لي صوري حطي، شكرا ليها بزاف. خليتكم على خير.